ليش لازم أصلي؟ إيش حيضرنا من التقليد؟ قد يؤدي بالتالي إلى حوادث لا سمح الله تؤثر على حياة المستهلك. 30 مليون مراقب. هل مستعد تخاطر إنه أي قطعة في منظومتها تخبط؟ حرائق في المركبات. المخاطرة بالأرواح. يقولوا عليها إنه يعني هي مو أصلية لكن غش تجاري. المارك هي الخط الدفاع الأول. مين فيكم يقدر يفرق بين الأصلي والمقلد في الإنارة؟ يستحق المبلغ 25% من الغرامة. أبو علي لا قال أصلي يعني أصلي. كم حبة تحتاج بس؟ خلاص نخليهم 200 على بركة الله. أيوة يا باشا طبعا كله موجود. لا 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 بقول لك إيه، أنا كده هزعل منك. طبعا أصلي، أمال إيه؟ أنت عارفني كويس. أهم حاجة عندي الجودة العالية والنزاهة اللامتناهية. ماشي تحت أمرك يا إكسلانس، اعتبرهم عندك. ني هاو. أحتاج 3000 قطعة ولكن بتخفيض. بو لن أدفع أكثر من 50% من السعر. إن لم يناسبكم السعر سوف أبحث عن مصنع آخر. جودة ترفعون أسعاركم بحجة جودة. طالما كانت تركب في السيارة وتأمل فهي جيدة. شي حسبي الله ونعم الوكيل. كل شيء صار مغشوش. الدنيا ما عاد فيها نزاهة للأسف. أعوذ بالله. خلينا نجري على رزقنا بس. أصلي يعني أصلي. أيوة كذا الحمد لله، اللبس تمام وكل شيء تمام. أي أحد حيشوفني حيقول هو ده الأصلي ونص. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمهورنا الكريم والعزيز، كيف حالكم؟ طبعا أنا شخص مو غريب عليكم وعلى برنامجنا الرهيب اللي طبعا أنتم تشوفوني دائما وأنا أقدمه. البرنامج اللي إيش فاكرين اسمه؟ البرنامج اللي اسمه فارورد. طبعا أنا مقدم البرنامج الأصلي. لا وفوق كذا كمان دوبي جاي من اليابان من شركة تويوتا. كونيتشيوا. أتحدى أحد يطلع علي غلطة، مستحيل. طبعا واحنا حابين نبدا حلقتنا اليوم ببعض القطع اللي الناس بيقولوا عليها انه يعني هي مو اصليه لكن غش تجاري. هيهات غش تجاري على المسرح. الكلمه الحالة يعني سيتم تبين تبليغ وزارة التجارة حالا. حماتي اللي بلغت صح؟ طب استنى دقيقه. طب دقيقه اجيب عيش وبيض. أحسن بس أحسن اللي صار فيه. فكوكم من شغل التقليد. شكرا، مع السلامة. شكرا، يعطيكم العافية. فكوكم من شغل التقليد هذا وخلونا في الأصلي. طبعا البرنامج اسمه فورورد، فتحية لحضورنا اليوم. شكرا من جديد. نرحب فيكم بعشاق السيارات ومستقبل التنقلات في عشاق تويوتا في برنامج فورورد من شركة عبد اللطيف جميل. حلقتنا اليوم راح تركز على سؤال محدد: ليش لازم أصلي؟ إيش حيضرنا من التقليد؟ ليه لازم نفتح عيوننا وما حد يضحك علينا؟ التقليد يا جماعة له 3 أضرار: مخاطرة بالأرواح، تدهور الأداء، خسارة كثير من الأموال. خلونا نبدأ بالضرر الأول والأكبر. أديكم مثال: المخاطرة بالأرواح. تخيلوا معايا يا جماعة، كتلة حديد وزنها 2 طن 2000 كيلو، جوتها 90 لتر من البنزين، منطلقة بسرعة 120 كيلو، وجوتها أنت وأهلك
وابنائك اللي تحبهم، هل مستعد تخاطر فيها؟ هل مستعد تخاطر انه اي قطعه في منظومتها تخاطر بحياتك وحياتهم لا قدر الله؟ خلوني اسالكم سؤال، مين يعرف نسبه حوادث السيارات اللي تسببها قطع الغيار المقلده؟ النسبه اكثر بكثير مما نتخيل. احد التقارير يذكر انه اغلب الحوادث تكون فيها القطع المقلده عامل مؤثر، ممكن لا قدر الله قماش فرامل تقليد مثلا ما يمسك، او سير ماكينه ينقطع، او دركسون يصلب، او لمبه ما تشتغل. اشياء زي هذه الواحد يستهين فيها لكنها تؤدي لكوارث حقيقيه. عشان كذا وزاره التجاره والجمارك مسوين حمله للتصدي لمافيا قطع الغيار التقليد. نعم، هي عصابات مدمره تتسبب في قتل الالاف سنويا، زيها زي المخدرات. القضيه مو قضيه فلوس، وانما قضيه ارواح، حياه او موت. عشان كذا لازم كلنا ناخذ موقف ونقول لا للتقليد، نوعي الناس من حولنا عن اخطارها، والموضوع جدا مهم وجدا حساس، ونحتاج ذوي الخبره يعطونا فكره مفصله عنه. خلونا نرحب بالاستاذ صالح الراشد مدير اداره التوعيه بوزاره التجاره والاستثمار. تحيه. نرحب ايضا بالمستشار عبد الرحمن ضاوي المحنى من الهيئه العامه للجمارك. تفضل. والمهندس سلطان الغامدي مدير عام قسم اللوائح الفنيه في اداره الشؤون الخارجيه في شركه عبد اللطيف جميل. مرحبا. هلا وسهلا فيكم ضيوفنا الاعزاء، تحيه لكم، شكرا لحضوركم اليوم. استاذ صالح، خلينا نبدا بالسؤال الاول، ما هي انواع قطع الغيار في المملكه وايش الفرق بين انواعها؟ أنواع قطع الغيار 3. أول نوع هي القطع الأصلية، قطع الغيار الأصلية، وهي التي تنتجها الشركة الصانعة للمنتج النهائي. سيارات أنتجتها شركة تصنع لها قطع غيار، فهذه النوع الأول. النوع الثاني النوع أو قطع الغيار التجارية. التجارية يقصد فيها هناك شركات متخصصة فقط بصناعة قطع الغيار، هي تكون مطابقة للمواصفات لكن جودتها أقل وسعرها أيضا أقل. النوع الثالث وهو الذي يسبب الأكثر ضرر والذي دائما نحن نحذر منه هو المقلد والمغشوش. وش الفرق بين المقلد والمغشوش؟ هو يقلد العلامة الأصلية للمنتج ويغش في المنتج نفسه، العلامة التغليف الخارجي، ويغش في المنتج نفسه، وهو للأسف اللي يجب أن احنا نحذر منه لما يسببه من أضرار كثيرة. جميل جدا. ننتقل للمهندس سلطان، ايش الفرق بين القطعة الأصلية والمقلدة من ناحية التكلفة، الأداء والتصنيع؟ زي ما تفضل الأستاذ صالح، بالنسبة لقطع الغيار الأصلية فيتم تصنيعها بأعلى المعايير والمقاييس والسلامة من قبل الشركة الصانعة، لكن قطع الغيار المقلدة فيتم إنتاجها من مواد مغشوشة، مواد ذات جودة رديئة، ولا تخضع لأي معايير لاختبارات للسلامة سواء للمركبات، بالتالي فتلفها سريع، وبالتالي يؤثر ذلك على أداء المركبة، قد يؤدي بالتالي إلى حوادث لا سمح الله تؤثر على حياة المستهلك. طيب، كيف تخاطر قطع الغيار التقليد بحياة الناس؟ زي ما أسلفت، بما أن هذه القطع المقلدة تنتج من مواد رديئة فتلفها سريع. يعتمد ذلك على نوع القطعة، قد تكون قطعة ميكانيكية أو قد تكون قطعة كهربائية. قطعة ميكانيكية على سبيل المثال قماشات الفرامل، إذا استخدم المستهلك لا سمح الله قطعة مقلدة فيكون هناك خطر كبير عند استخدام الفرامل في المركبة تحت أي ظرف من الظروف، بالتالي يكون في خطر على حياته وحياة الناس اللي معه والسيارات اللي بجواره. أيضا هناك القطع الكهربائية، مثلا على سبيل المثال كشافات الضباب، إذا كانت قطع مقلدة قد تؤدي لا سمح الله إلى حرائق في المركبات. طيب، ننتقل للأستاذ عبد الرحمن. سؤال مهم جدا، يعني ما هو الضرر الاقتصادي لتجارة التقليد؟ بطبيعة الحال تجارة التقليد لها أضرار بالاقتصاد الوطني، كذلك هناك خسائر كبيرة يتعرض لها المستهلك من قيامه بشراء السلع المقلدة، لأنه ينظر إلى السعر الأقل، لكنها في طبيعة الحال هي جودتها رديئة والعمر الافتراضي قليل، فراح يشتري قطعة أخرى مرة أخرى، وهذا يؤدي إلى
أنه يخسر في المال، بالإضافة إلى أنه تهدد أمنه وسلامته زي ما وضح الأستاذ سلطان بهذا الشيء. عندنا الشركات الصانعة والمالكة للإعلامات الأصلية قد تؤدي إلى عزوف عن السوق السعودي بحكم أنه وجودها مثل هذه السلع. طيب جميل. أستاذ صالح ممكن تعقب على الموضوع ده نفسه؟ صحيح، الأضرار الاقتصادية ليست فقط الأضرار الناجمة عن التقليد ليست اقتصادية، هي اقتصادية واجتماعية وما إلى ذلك. تخيل الأماكن اللي تصنع فيها هذه الأشياء، شقق، مستودعات مهجورة وما إلى ذلك. هذه المصانع وهذه الورش والمعامل الصغيرة أضرت بالسوق، أضرت أيضا بدخول ومنافسة السعوديين في مثل هذه المجالات، لأنه هذا يبيع بسعر رخيص وأيضا ما تكلف عليه شيء. فهذه هي من الأضرار الاجتماعية بالضبط، وأيضا هي أضرار اقتصادية بالدرجة الأولى. جميل. مهندس سلطان، لو بسألك كيف يتسبب، لو نتكلم عن المدى البعيد، كيف تسبب قطع التركيب المقلدة بالخسارة؟ قطع المقلدة زي ما ذكرت أنها من مواد مغشوشة ورديئة، نعم. فتلفها يكون سريع. جميل. بالتالي المستهلك حيضطر أنه يغيرها باستمرار. تغييرها باستمرار على المدى البعيد يؤدي إلى خسارة، قد يؤدي إلى تلف في جزء رئيسي من المركبة. فلو اشترى قطعة أصلية من البداية كان ارتاح من التكلفة هذه وتكلفة أجور العمل اللي في كل مرة بيغيرها. كذلك قيمة السيارة السوقية قد تقل بسبب استخدام القطع المقلدة. طيب أستاذ عبد الرحمن، لو بسألك يعني هل في حملة تصدي لقطع الغيار المقلدة؟ ايش هي الجهود الجمارك؟ نعم. بالنسبة للجمارك بحكم أنها هي الخط الدفاع الأول، قامت بتدريب منسوبيها على عملية التفريق بين الأصلي وبين المقلد، بالإضافة إلى أن هناك أقسام مختصة في الجمارك تختص بمكافحة الغش التجاري والتقليد. كذلك عندنا المختبرات الخاصة في حالة ورود مثل هذه القطع، تعرض منها عينات عليهم لتأكيد هل هي مطابقة للمواصفات أو غير ذلك. عندنا الشركات الاستشارية المتخصصة في التقليد بناء على كل منتج، فناخذ عينات من الوارد الفعلي ونعرض على هذه الشركات للتأكيد من عدم دخول مثل هذه السلع المقلدة. أستاذ صالح، بسألك إيش هي جهود الوزارة في التصدي لهذه المشكلة؟ كل الجهات الحكومية تقوم بدورها فيما يتعلق بمكافحة هذا الجانب ومكافحة الغش والتقليد، سواء في قطع غيار السيارات أو كافة التقليد والغش بشكل عام. دور وزارة التجارة لا حصر له فيما يتعلق باستقبال المكالمات من المواطنين والمستهلكين. مجرد ما يشك الواحد، مجرد شك وليس تأكد أنه هذه السلعة غير أصلية، كل عليه يرفع السماعة علينا ويبلغنا. هذه واحدة. ثانيا، احنا نقوم بجولات دورية على المحلات، على المستودعات، على أماكن الورش والصناعيات الموجودة في كافة مناطق المملكة للتأكد من عدم وجود مثل هذه الأشياء، أو لحصر مثل ضبط هذه السلع المقلدة، ومن ثم إصدار العقوبات والغرامات على من يقوم بمثل هذه الأشياء. إذن عندنا بالإضافة إلى ذلك إلى وجود تدريب للمراقبين ليميزوا بين المقلد والأصلي والتجاري فيما بينها، خاصة فيما يتعلق إذا كان هناك إثباتات رسمية مثل أوراق أو ما إلى ذلك. في تعاون مستمر مع الإدارة العامة لمكافحة الغش التجاري بوزارة التجارة والاستثمار. جميل. في حالة ورود قطع غيار ويكون هناك شك في أنها مقلدة من قبل الموظف الجمارك، يقومون بحالة عينات إلى الإدارة العامة لمكافحة الغش التجاري بوزارة التجارة، وهناك تعاون مستمر معهم بضبط مثل هذه الحالات. جميل جدا، هذا تصدي كبير لهذه المشكلة. صحيح. نضيف أيضا إحنا لما نضبط لنفترض مؤسسات فلان من الناس، ضبطنا عندها كمية كبيرة من السلع المقلدة والمغشوشة خاصة فيما يتعلق بالغيار، مباشرة نرفع اسم هذه الشركة للجمارك حتى يضم في القائمة السوداء ولا يمديه أنه يستورد كميات لاحقا. جميل، يعني يوجد تعاون بينكم، تعاون صحيح. كبير جدا. نعم، مستمر للتصدي لهذه المشكلة. صحيح. طيب خلينا نشوف شركة عبد اللطيف جميل، ايش الجهود اللي تقوموا فيها للتصدي لهذه المشكلة؟ سؤال جميل. والله الحقيقة يعني دور شركة عبد اللطيف جميل يتمركز في التوعية بالنسبة للمستهلكين. لدينا الإعلانات الطرق، لدينا ما نقوم به من خلال السوشيال ميديا،
عن طريق مسلسل خبيص وأبو حريص. نعم. أيضا ورش العمل التي أقمناها مع الهيئة العامة للجمارك. كذلك هذه الحلقة فورورد هي أساسا لتوعية المستهلكين بخطر القطع المقلدة في السوق السعودي. جميل جدا. طيب أستاذ صالح، لو بسألك آلية التبليغ لو اكتشفنا قطع مقلدة كيف نبلغ؟ عندنا في الوزارة 5 قنوات للتبليغ. في وزارة التجارة؟ في وزارة التجارة 5 قنوات والاستثمار للتبليغ. 5 قنوات جميل. للتبليغ. نعمل على مدار 24 ساعة من 2012 حتى اليوم، ما في يوم إجازة. استقبلنا أكثر من 3 مليون و200 ألف مكالمة يوميا، نستقبل أكثر من 5000 مكالمة وبلاغ، كل هذه في خدمة المستهلكين والمبلغين عن طريق هذه ال5. أولها هي مركز البلاغات 1900 1900، موجودين 24 ساعة 7 أيام في الأسبوع. استقبلوا أي اتصال. أي اتصال، مجرد شك، ليس فقط أنه أنت أكدت من هذا المحل أو هذه القطعة أنها أصلية وغير أصلية، مجرد ما تشك فيها. لو بس شك. لو أنت شكيت فيها. الحاجة الثانية هي تطبيق في الجوال اسمه تطبيق بلاغ تجاري. كل اللي عليك تصور القطعة وترفق الفاتورة اللي معاها، وأيضا يحدد لك الموقع وكافة المعلومات المتطلبة في التطبيق. الحاجة الثانية السوشيال ميديا، عندنا حسابات جدا فعالة في تويتر، في انستغرام، في الفيسبوك، كلها موجودة ومتاحة، ويردون عليك الشباب خلال 24 ساعة موجودين في هذه الأماكن. الحاجة الرابعة هي الإيميل، إيميل الوزارة موجود أيضا، وأيضا زيارتنا في مقررات الوزارة المنتشرة في مناطق المملكة كلها. كل عليكم كل هذه الأماكن نستقبل منها بلاغات. حاب أضيف شغلة مهمة. تقريبا قبل أسبوعين كرم معالي الوزير 100 مبلغ. إيش هذا ال100 مبلغ؟ هذولا ساعدونا في الكشف عن مستودعات أو أماكن يتم فيها تزوير أو غش لمنتجات متعددة. الرسالة كانت بشكل مباشر واضح: شكرا لكم لأنكم أنتم المراقبين في الميدان، مثل مراقبين الوزارة. فهذه هي الرسالة اللي دائما يحملها مع الوزير، إنه أنا مش فقط عندي مراقبين في الوزارة، أنا عندي 30 مليون مراقب. يعطيكم العافية. الله يعافيك. مجهود جبار جدا من وزارة التجارة والاستثمار، هذا وأيضا شغلنا. من الهيئة العامة للجمارك أكيد في مجهود يبذل بنفس الطريقة. ما هي آلية التبليغ أستاذ عبد الرحمن لو تم كشف بعض القطع المقلدة أو أماكن تصنيعها؟ طبعا بحكم العمل الجمارك هو نرى اللي ما يرد من الخارج، لكنه عندهم في مركز اتصال رقمه 1918 يستطيع ان يتواصلون ويبلغون عن اي حالات يلاحظونها انها سوف ترد من الخارج وفيها سلع مقلده. جميل. بالاضافه الى موقع الجمارك السعوديه او الذهاب لاي اقرب منفذ جمركي والابلاغ. حبيت اشير نقطه مهمه جدا، انه الشخص اللي بلغ هذا له يعني طابع سري جدا، يعني بحيث انه يدخل له نصيب اذا صار في قضيه، طبعا يصير له نصيب في عمليه لو صار في غرامات او بناء على اللجان الجمركيه، فيكون له حق الدخول في عمليه ضبط الحاله. جميل. اي نعم. جميل جدا. نفس الشيء عندنا في الوزارة، في حال أنك أنت بلغت عن مستودع وتم إصدار الحكم فيه من المحكمة بغرامة مالية، يستحق المبلغ 25% من الغرامة. 25% من الغرامة اللي تفرض على المزور أو المقلد أو الغاش في المنتجات، 25% من الغرامة بعد صدور الحكم يستحقها المبلغ. جميل جدا. قبل ما أودعكم ضيوفنا الأعزاء، شكرا لحضوركم أولا. ممكن ناخذ نصيحة بس للمشاهدين، نبدأ بمهندس سلطان. نؤكد أنه استخدام القطع الأصلية هي الأفضل حتى تتجنب الدخول في مخاطرة استخدام القطع المقلدة، وبالتالي لا سمح الله التأثير على حياتك وحياة الناس أو أحبائك اللي معك. جميل جدا. أستاذ صالح. من ناحيتنا الأماكن الموثوقة هي اللي تضمن لك حقك في شراء منتجات أصلية، بالإضافة إلى الفواتير. بدون فاتورة ما تقدر تضمن حقك، فشراء من الأماكن الموثوقة وأخذ فواتير والاحتفاظ بها، هذه حاجتين أساسيات نوجهها لكافة المستهلكين. إذن للمشاهد نقدر نقول إنه لازم تروح للأماكن الموثوقة. صحيح. لو يسأل أي سؤال وإيش معنى الأماكن الموثوقة، غالبا إحنا نقول الأماكن الموثوقة هي الوكلاء أو الموزعين المعتمدين لهم.
اوكي. فهذول هم الأماكن الموثوقة لشراء كافة المنتجات، سواء كانت منتجات نهائية أو قطع غيار أو ما إلى ذلك. الأماكن وأخذ فاتورة، لازم تأخذ فاتورة عليها. يعطيك العافيه. الله وهذا هو يعافيك. ضمان المستهلك. صحيح. جميل جدا. استاذ عبد الرحمن. أنا أكد على ما قاله زملائي، لكن ودي للمستوردين، نفس المستورد اللي يستورد مثل هذه القطع يعني يبتعد عنها، لأنها دخلوا في قضايا وأمور يمكن يدخل في القائمة السوداء. الشيء الثاني، الشركات الماركة العلامات الأصلية يزيدون من جهودهم في عملية التوعية للمستهلكين. جميل جدا. أي نعم. يعطيكم العافيه. شكرا لحضوركم، معلومات جدا قيمه ومفيده. مهندس سلطان، استاذ صالح، واستاذ عبد الرحمن، شكرا لكم. ومرة جديدة أشدد على طرق التواصل للتبليغ عن القطع المقلدة وضرورة شراء القطعة من المصادر الموثوقة. القطعة التقليد يا جماعة جودتها صفر، تكلفتها ما توصل العشرة الأصلية، والنصابين يبيعوها على إنها أصلية. كل اللي يهمهم إنه شكلها الخارجي والتغليف يخدع المشتري، والمصيبة إنه بعض التجار يروجوا لها لأن مكسبهم فيها أكثر، وما يخاف الله في الناس اللي ممكن تضيع فلوسها وتخرب سياراتها، ممكن لا قدر الله تخسر أرواحها. زي ما قالوا ضيوفنا، خلينا نشوف بعيوننا الفرق بين الأصلي والتقليد. طبعا ما في أحد فينا راح يشتري قطعة تقليد وهو عارف إنها تقليد. خلونا نشوف فلتر الزيت هنا. لو تلاحظ العلبة الخارجية للأصلي والمقلد نفس الشيء، نفس اللون، نفس الكلام، ونفس التصميم. كمان الشكل الخارجي لعلبة الزيت نفسها، الاثنين مكتوب عليهم نفس بلد المنشأ، نفس الكلام، مستحيل تفرق بينهم. لكن لما نوصل للمحتوى، لو تلاحظ الفلتر هتلاقي الشفرات أكثر في الأصلي عن المقلد، والمحتوى الداخلي أيضا يفرق. خلونا نشوف الإنارة. مين فيكم يقدر يفرق بين الأصلي والمقلد في الإنارة؟ أنا متأكد أن الفرق جدا صعب، ما في أحد ممكن يشوف بعينه مجرد كده ويقول هذا أصلي وهذا تقليد. لكن لما يعدي زمن نقدر نشوف أنه الإنارة الأصلية واضح لونها، واضح عمرها، واضح الجودة فيها عن المقلدة. حنتابع نعرفكم على الفرق بين الأصلي والتقليد، وحنعرض لكم على الشاشة صور لقطع أصلية وقطع تقليد، وأباكم تقولوا لي أي منهم في رأيكم هي الأصلي وأية هي التقليد، طبعا من خلال آلات التصويت اللي موجود بين أيديكم. خلينا نشوف الصورة الأولى وهي حامل عمود الكردان. أية في وجهة نظركم هي الأصلي وأية التقليد؟ تفضلوا التصويت. خلينا نشوف النتيجة على الشاشة. ممتاز ممتاز، صفق لكم ما شاء الله تبارك الله، عجيب، حلو، ممتاز. خلونا نشوف الصورة الثانية. هذه الصورة الثانية هي رومان بيلي للإطار الخلفي. مين فيكم ممكن يعرف الأصلي من التقليد؟ ورونا تصويت. ما شاء الله تبارك الله، 50-50. القطعة الثالثة هي فلتر زيت، ويا ريت نعرف الأصلي من التقليد. يلا تصويت. النتيجة اوكي ماشي. خلونا اشوف الصورة الرابعة. طبعا الصورة الرابعة هي قماش فرامل، لما نعرف اي واحد فيهم الأصلي واية التقليد، A ولا B. طبعا من الصعب جدا انك انت تفرق، خصوصا لو انت ما قد شفت هذه القطعة. ممتاز ممتاز، بدينا نتوعى، حلو ممتاز. اهم شيء الأغلبية. يلا خلينا نشوف الصورة الأخيرة. بواجي، أية أصلية وأية تقليد، صعب جدا انك انت تفرق بينهم. النتيجة اوكي، انغشيتوا في هذه، انغشيتوا. انا متأكد انه الامر مو سهل ابدا، واذا ضعتوا فهذا شيء طبيعي جدا. عشان كده لضمان الجودة يا جماعة وعدم الغش، ما عليكم الا انكم تتجهوا للوكيل المعتمد لقطع السيارات الأصلية اللي تبوا تشتروها منه، عشان تضمنوا سلامة سياراتكم وسلامتكم وسلامة أرواحكم. بالنسبة لمتابعينا على اليوتيوب والسوشيال ميديا، بإمكانكم أيضا الاختبار إذا كنتوا تعرفوا الفرق بين الأصلي والتقليد من خلال مجموعة من الأسئلة اللي حتشوفوها أونلاين. زوروا مواقعنا على اليوتيوب، تويتر وإنستغرام عشان شاركوا في الاختبار. خلونا نشوف فيلم يوضح الفروقات بين القطع الأصلية والمقلدة. مرحبا، وش فيها سيارتك؟
أخذت سيارتك إلى ورشة بدل الشركة المصنعة، مو كذا؟ تعرف إن بعض هذه الأماكن تستخدم قطع غيار مقلدة مثل فلاتر الزيت؟ هذا الشيء ممكن يكون خطير جدا. اسمعني وأنا حقول لك ليه. تعرفوا إن فلتر الزيت هي قطعة في غاية الأهمية، تشيل رواسب الزيت من المحرك وتحافظ عليه في حالة جيدة. طيب، هذه هي صناديق فلاتر الزيت. كثير من الفلاتر المقلدة شكلها مثل الأصلية، علشان كذا من السهل إنه يتم خداعك، لكن لازم تتوخوا الحذر، لأن المقلدة تشتغل بجودة مختلفة تماماً عن الأصلية. شايفين الجانب الأصفر؟ هذا هو الجانب المسؤول عن تنقية الزيت. خلونا ناخذ نظرة أقرب. شوفوا الفرق، فلتر الزيت الأصلي على اليسار سميك جداً، علشان كذا ينقي الكثير من الرواسب. طيب إيش رأيكم في هذا؟ هذه هي طريقة اختبار كفاءة فلتر الزيت. أولاً يتم إضافة مسحوق أسود إلى الزيت الجديد، وبعدين يتم ضخ الزيت في الفلتر الأصلي والمقلد. الآن حنشوف الفرق من جد. شوفوا، الفلتر الأصلي على اليسار يطلع لنا زيت نظيف ونقي جداً، أما الزيت الخارج من الفلتر المقلد على اليمين مو نقي أبداً. هذا لون الزيوت قبل الاختبار، كان الزيت على الجانبين باللون الأسود، مو كذا؟ بعد 15 دقيقة شوفوا الزيت على الجانب الأيسر في غاية النقاء، أما على الجانب الأيمن الزيت الخارج من الفلتر المقلد لسه أسود اللون. تخيلوا إذا كنتوا تستخدموا فلتر الزيت المقلد، كل الرواسب راح تجري في محرك السيارة وحتتسبب في ضرر للمحرك بشكل كبير، واللي راح يتسبب في توقفه عن العمل. طيب، تعرفوا إن أداء الفلتر مو هو الفرق الوحيد بين الفلتر الأصلي والمقلد؟ شايفين قطعة المطاط هذه اسمها طوق منع التسرب، وهذه تمنع تسرب الزيت. المطاط المستخدم في قطع الغيار المقلدة يقسى مع الحرارة بسبب انخفاض جودته، ولهذا السبب راح نقلق من تسرب الزيت. هنا يتم اختبار مدى قوة تحمل الفلتر تحت ضغط الاهتزازات القوية للمحرك. خلونا نشوف إيش اللي راح يصير. إيش تتوقعوا النتيجة؟ بدأ الفلتر المقلد على الجانب اليمين بتسريب الزيت في وسط مدة الاختبار. تسرب الزيت ممكن يسبب حريق، انتبهوا، هذا أمر خطير جدا. أما قطعة الغيار الأصلية على جانب اليسار ما في مشكلة، ماني متفاجئ. عارف في إيش بتفكروا؟ إذا كانت كل قطع الغيار شكلها واحد، طيب أنا إيش أسوي؟ إليكم الحل. خذوا الحل عندكم. الحين تعرفوا ليش قطع الغيار المقلدة في غاية الخطورة. أنا أبو علي، أبو علي الأصلي. لما أقول أصلي، أصلي يعني أصلي. لو كنت تحتاج قطع غيار، لا تروح وكالة ولا تحتاج، عندي موجود، عندي جديد، أصلي ومظبوط. لا تكون عنيد مع أبو علي الأصلي. لو عندك سير خربان أو زيت وفلتر كمان، في أصلي بدون ضمان. ما هو تشاينا أخت اليابان، اشتري وتوكل على الله. يمكن تشتغل يمكن لا، بواجي وشمعات عليها تويوتا، قماش وكفرات، أقسم تويوتا. سامحني يا رب. مع أبو علي، أبو علي، أبو علي الأصلي. زي ما انتم شايفين، هذا التحفة أبو علي الأصلي شخصية غير تخيلية. في زيه كثيرين للأسف يستنزفوا أموالنا ويهددوا سلامتنا، ولازم كلنا نواجههم. الجمارك، وزارة التجارة ما يقصروا، لكن طالما هناك طلب من الناس اللي ما عندها وعي، دائما راح يكون في حرامية.
الحل الوحيد يا جماعة أنه نحن وعينا يزيد ونقول كلنا لا للتقليد. حلقتنا انتهت، نشوفكم على خير في حلقة جديدة من فورورد من شركة عبد اللطيف جميل.